رؤوف موجوع قوي، وانا كمان. اهم حاجه ان احنا مع بعض. هي الخطوبه ايه غير كده يا تحيه؟ لا، الخطوبه يعني انتوا الاتنين تخرجوا مع بعض، ولو حد فتح بقه تحطي صباعك في عين ادخن تخين. زهره انا خايفه عليكي، مش عايزه بعد الحب ده كله يكد في الامور امور وكل حاجه تضيع. مفيش حاجه هتضيع صدقيني. مش متخيله موضوع بهاء ده قربنا لبعض قد ايه، وقد ايه بهاء ده انسان جميل. عارفه ايه اللي جميل؟ ضحكتك، فرحتك، اللمعه اللي في عينيكي وانت بتتكلمي عن رؤوف حتى لو عن مرض. هو ده الجميل. صحيح كمان ما كلمكيش؟ كلمني النهارده. شكله وحشك. تخيلي. والله كمان ده ابن حلال وبيحبك. كويس انه سافر عشان تعرفي قيمته. المهم انت زهرة، انت لازم موضوعك يكبر. انا مش عايزاكي تبقي زيي، قلبك مع واحد وعقلك مع واحد تاني خالص. اوعي يا زهرة تبقي زيي.